السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أيها الجمع الحضور والحفل الكريم، أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع مكانة الأمانة في الإسلام. إخواني في الإسلام، إن الأمانة عظيم قدرها كبير شأنها في دين الله عز وجل، كما قال الله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. فاتقوا الله في أنفسكم واتقوا الله في أماناتكم حيث أنه أمركم بأدائها. فقال تعالى: إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها. وقد نبه الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم أيضا أمته عن أهمية أداء الأمانة، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. فعلينا أن نقوم بأداء الأمانة التي حملنا بها، فنحن جميعا أمناء لله في أرضه ومسؤولون أمام الله عن هذه الأمانة. حفظنا أم ضيعنا، وأداء الأمانة ليس عملا صالحا فحسب، وإنما هو من أعظم دلائل الإيمان وأهم صفات المؤمنين، كما قال تعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. وقد نفى النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان عن الإنسان الذي لا أمانة له. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما خطبنا نبي الله صلى الله عليه وسلم إلا قال: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. أحبتي في الله، وإن أعظم الأمانة أمانة التوحيد وإخلاص العمل لله وحده، وإن الشرك بالله تعالى أعظم الظلم وأشد الخيانة. والعبادات جميعا أمانة في عنق كل مسلم ومسلمة، فالوضوء أمانة، والصلاة أمانة، وكذلك الصيام والزكاة والحج أمانة. ومن الأخلاق الصدق والوفاء أمانة، والبر والصلة أمانة، والجود والصبر أمانة، والحياء والإخاء أمانة، والوقت أمانة، والشباب والعمر والحياة أمانة، والقوة أمانة، والصحة أمانة. أيها المسلمون، الأولاد أمانة في عنق الآباء والأمهات، وعليهم أن يحرصوا على تربيتهم تربية صالحة وتنشئتهم تنشئة سليمة، وإلا سيسألون أمام الله عن مسؤولياتهم. فعلينا أيها السادة أن نحافظ على الأمانة، فإن ذلك أمارة الخير والصلاح ومصدر السعادة والفلاح في الدنيا والآخرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لأداء الأمانة ويجنبنا عن الغدر والخيانة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.